ما تقوليش اختي ما كنوفرش حيت ما كيشيط لياش، هذا ماشي عذر. واخا تعرفي تكوني مقجوجه مقجوجه، توفري غير الصرف، درهم، 5 دراهم. ما كايناش شي وحده فينا اللي ما عندهاش الصرف ولا ما عندها حتى درهم في بزطامها ولا في جيبها. بغيتي توصلي، ضروري تكون فيك هاد المميزات هادو، تكوني مقتصده، طموحه، كتوفري كما قلت لك من قبل ولو من القليل. هاد القريعه هادي تكون عند كل سيده فينا. ما شاداش المصروف، ما كنصرفش اختي انا، ولكن ما تقوليش واش ما كتمشيش للحانوت، ما كتشريش السقاطه لوليداتك، ما كتمشيش للحمام، ما كتمشيش اختي ال pharmacien. اختي، اكبر ورقة نقدية هي 200 درهم، هي هذه اللي كنعرفوها كاملين. ما كايناش شي ورقة اخرى ولا شي ورقة نقدية كبيرة منها 200 درهم. ايوا راه كاين 200 درهم، الا جيتي مزيان اختي وحنزتي فيها وبرقتي عينك فيها مزيان، غادي تلقاي مكتوبة 200 درهم، 200 درهم. سمعيني مزيان، 200 درهم، وهذه هي اكبر ورقة نقديه. وراه حتى هنا كنقول لك الا وفرتي اختي درهم على درهم، درهم على درهم، راه غتوصلي لاكبر ورقة نقديه. ها علاش كنقول لك ما عمرك تقولي انا ما عنديش فلوس ما غنوفرش، ومن داك القليل غادي نديرو الكثير. السلام عليكم، اهلا وسهلا خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما بخير؟ مزيانين؟ الحمد لله. اليوم فيديو جديد. البارح ما نزلتش معكم فيديو البنات، ولكن كنت عيانه شي شويه، واليوم قلت ما يمكنش ما نطلش على خواتاتي العزاز. شكرا لكم بعدا على البنات اللي كيخليو التعليق الزوينه، شكرا لكم ديك الهضرة ديالكم اللي اكيد كي كنقول ديما سبحان الله، واحد ما كيعرفكش وكيعلق واحد التعليق اللي زوين من قلب البيض، لان قلبكم اللي بيضة وانتم اللي زويونين، حيت الا ما كنتوش زويونين وما كنتوش متخلقين وما كانش قلبكم كبير وبيض، ما غتخليوليش داك الكلام الطيب. الله يكبر بكم والله يعطيكم نتوما الفرحة والله يفرحكم ويلاقيكم مع الناس احسن يا ربي العلي العظيم. واي وحده كدير like، اختي الحبيبة ما تنساونيش باللايكات، كثروا خيتي التعليق. شكرا لكم، كنموت عليكم، تحية كبيرة لكم داخل الوطن وخارج الوطن كيف العاده. اليوم اختي غادي نهضر على ديك السيدة ولا ديك المراة ولا ديك البنت اللي كتقول لك انا ما كنوفرش حيت ما كنصرفش ولا مصروفي ما كيكفينيش. لا يعقل وما يمكنش، ما يمكنش ما يكفيكش. اكبر ورقة نقدية 200 درهم. نعطيك الطريقة كيفاش غادي توفريها. حويجات اللي بساطين تقدري نتينا كما قلتي، ربما ما عمرك ما صرفتي، ربما ما عمرك شديتي مبلغ كبير، ربما هاد الورقة هادي ما كتشديهاش. كاينين البنات، الله يرزقنا كاملين، الله يرزق كل واحد فينا من حيث لا يحتسب ومن حيث يحتسب. فعلا البنات راه ما كنجيش وكنشارك معكم غير فيديوهات هكذا، كاينين الاخوات اللي كيخليو ليا تعليق: رشيده واش خبرك حنا 200 درهم عمرنا شدينا في يدينا، ما عمرها كانت عندي وتحكمت فيها، ربما تكون عندك ماشي ديالي. ساهله، اول حاجة غير نبغيو نوفرو ما بقاوش نخلقوا اختي راسنا الاعذار. واش انت بغيتي تزيدي القدام ولا بغيتي ترجعي للور؟ الا انتينا حكمتي على نفسك وكتقولي انا ما عنديش وما نديرش ما نفعلش، اشنو كتسناي من القدام؟ اشنو كتسناي من الناس الاقربين ليك؟ غيزيدوا بك القدام؟ غيشدوا بيديك ويزيدوا بك القدام؟ غتبقاي فيهم؟ حنا في واحد الوقت واحد اراسي اراسي عارفك ما عندكش شي خدمه، ما خداماش، ما عندكش شي مدخول، ما كتشديش حتى المصروف ديال الدار. واحد الطريقة اللي ذكية كيفاش توفري 4000 ريال اللي هي 200 درهم. غادي نقول لك غير بيني وبينك وبكل صراحة نهضروا، كتمشي للحمام كتجبدي واحد 20 درهم وكتديها مولات الحمام، غترد لك واحد التصريف، كاين ولا ما كايناش؟ ترد لك 5 دراهم، ترد لك 3 دراهم، ترد لك 4 دراهم، ترد لك 6 دراهم، ما كترديهاش لراجلك. ونكونوا واقعيين، واش داك الصريف حتى هو غترديه له؟ مرة مرة كتمشي لل pharmacien. قطعت ورجعت لكم باش ما نبرزتكمش، جاتني appel ضروري. كتمشي لل pharmacien تبقى لك 2 دراهم، تبقى لك 3 دراهم، غادي تمشي للحانوت غتجيبي الباكيط، غتجيبي البيض، تمشي مع وليد ديالك ضروري غادي تاخدي ليه من السقاطه من الاخر. بغيتك تجي دابا حدايا، هاد الافكار كاملين اللي عطيتهم لك، تاخدي ستيلو ودفتر واجي حدايا. غادي ديري تحدي بينك وبين نفسك، تحدي بينك وبين نفسك. الا عمرك درتيها ولا ما عمرك جمعتي واحد الوقيت اللي قريب 200 درهم، غادي تجمعي هاد اليوم معايا. غتاخدي ورقة وستيلو وغادي تجي لها تقولي بسم الله. غادي تحاولي ديري هذا التحدي بينك وبين نفسك. شي حوايج اللي غيجيوك انت فشي شكل، بعض المرات غادي يجيك واحد الحويجات غادي نقترحهم عليك. اش غنقول لك؟ غادي تسجلي. كنتي كتمشي مرة مرة الحانوت، ماشي غنقول لك ديما، مرة تجيبي الباكيط، مرة الحليب، مرة البيض، مرة شي حويجات خفافين. غادي تقيدي حانوت فواحد الخانه، غديري خانات وغادي تقيدي حانوت وغادي تسطري من تحت منه. غديري مثلا هاد نقول لك انا الشهر ولا 15 يوم على حساب نتينا فوقاش غتجمعيها توفري ديك 200 درهم. غادي تجي الخانة الثانية غادي تكتبي حداها، تكتبي في الخانة الثانية تكتبي مثلا الحمام. غادي تكتبي في الخانة الثالثة مثلا السقاطه ديال الوليدات. غادي تمشي مثلا للخانه الثالثه، غنقول لك انا مرة مرة غتكوني كتمشي السويقه، ضروري ما غاديش تكوني كتمشي ديما. واخا تقولي لي انا ما كنصرفش ما كنمشيش، ولكن ضروري واحد المرة راه كتخص شي حاجة ما كيكونش مول الدار، كتجيبي واحد كيلو ديال البطاطا، تجيبي واحد كيلو ديال المطيشه، المهم شي صريفات، مصروف ديال الدراري الخفيف، ديال الدراري، ديال الحمام، وانت غادا غادي تسطري. غادي ديريها تحدي بينك وبين نفسك بحال اللعبة. غتقولي مثلا انا هاد الشهر ولا هاد 20 يوم هاد 200 درهم ندير تحدي بيني وبين نفسي كيفاش غادي نوفرها من والو. هادو اللي كنت اقترحت عليك قبل، غادي ديري التحدي درهم درهم درهم. البنات الا طاحت عليك درهم كما قلت لك، شرط لك من الحانوت، تمشي تنزلي لي فواحد القريعه، خدي لي غير قريعه اختي ديال الزاج بحال هادي، ها انتينا قريعه ديال الزاج، وغادي تلوحي ديك درهم وغتمشي لخانه الحانوت وتسجليها. درهم احتفظي بها. راجلك مول الدار تسخر وجاب شي صريف بسيط، وبعض المرات الرجال غير كيتسخروا كيبقى شي صريف بسيط كينزلو، غادي تهزيه وديري تحدي بينك وبين نفسك، غادي تطلبيه منه غتاخديه. المهم التحدي هذا كيتسمى شي لعبه كنتحداو نفوسنا نقنعو ناخذ داك الصريف، حيت راه البنات الله يحسن العوان، راه كاين الراجل سخران اختي، باش نكونوا واقعيين. شوف البنات راه ماشي كنعمم ولا كنبقى نجيب شي هضره زايدة ولا شي هضره، راه والله القسم البنات كي كنقول لكم ديما الا ربي شاهد عليا كنهضر معكم في الواقع ومن تجارب اللي قريبه ومن قلبي، ما كنتصنع من حتى حاجة. ديريها تحدي بين نفسك. كتخملي الدار ضروري، شكون هادي اللي ما وقعات ليهاش؟ شحال من مرة كتخملي الدار وكتجي الصالون، بيت النعاس، بيت الكلاس، كتلقاي الصرف طايحين تحت السدادر. شكون هادي فينا اللي ما وقعت ليهاش؟ ما كايناش شي دار مغربية ولا شي مرا مغربية اختي اللي كتخمل وتلقاي الصرف وترديهم لراجلك. لا، 5 دراهم، 10 دراهم، 2 دراهم، درهم، ما كايناش يا اختي. هاد راه كنهضروا في الواقع. شوفوا هاد الفيديو هذا خصنا نحيدو الاقنعة، نهضروا في الواقع الا بغينا نوصلوا شي حاجة اللي vrai vrai كنعيشوها وكيعيشوها كاع المغاربة كاملين. هذاك الصريف ديريها. شوفي غنقول لكم واحد الاقتراح، بغيتك اختي العربي دابا انت كتشوفي فيا، بغيتك هاد العشية الا كنتي مسوليه ولا غير ديري الدراهم واخا ما تخمليش، سيري هزي السدادر ديك ديال الصالون ديالك ولا ديال الكلاس وشوفي واش تلقاي شي صرف، ولا لقيتي شي صرف ما تكتبي لي في التعليق. المهم هذا الفيديو هذا غادي يخرج بوحدو، كتبيه لي في التعليق، قلبي غير قلبي، هزي قميص بقاك هو يهزو يلقاو ويديرهم في جيبو. ما كايناش شي دار مغربية اللي نهار كتخمل الصالون ولا بيت الكلاس ولا بيت النعاس وما كتلقاش الصرف طايح، هذه معروفة. ديريها اخيتي وردي عليا، وغادي تلوحيهم في قريعه وغادي تسجلي. الا مشيتي بواحد حويجات اللي بساطين ربما انت ما كيبانولكش لان كيجيو هكذا متتبعات، ماشي واحد البعض منهم رشيده والله ما كرهت غير داك 200 درهم اللي شاده في يدك، ما كرهتهاش اختي، نجمعها انا ونفرح بها، نقول حتى انا راه عندي 200 درهم ونمشي ناخذ واحد لبسه بيجاما ونسافر بها. المهم كل وحده وشنو راها ساهله، ماشي بالضرورة تدي صاحبتي المصروف وا صاحبتي البيله، ماشي بالضروري يكون عندك مصروف، ماشي بالضروري يكون عندك مدخول، ماشي بالضرورة تكوني مكلفة شحال من حاجة. راه بحويجات بساطين ديريها كلعبة كتلعبي مع راسك انت واختك، ديريها انت واختك. مثلا كاينه اختك حتى هي متزوجة في واحد المدينة وانت في واحد المدينة، ولا اجي نشوفوا هاد الشهر شكون فينا اللي غيجمع اكثر عدد مبلغ، واخا ما كنصرفوش، واخا اختي ما عندناش فلوس، ولكن خصنا نديرو هاد التحدي هذا. راه غتوصلي، جمعيهم من الكوتيات، جمعيهم من السقاطه، جمعيهم من ابسط حوايج اللي ذكرت لكم، وهذا الشيء اللي ذكرت لكم اللي كلنا كنعيشوه. ما تفكرتش كلشي ولكن اغلبية فكرت لكم شي حويجات، وهاد النقطة هذه بالضبط بغيتكم. خملي اختي دارك، هزي الصالون وقلبي مالك، ما تلقاي اختي شي 20 درهم، شي 100 درهم، شي 50 درهم وجمعيها، وها انتينا وها انا الا ما وفرتيش 200 درهم. هادشي كامل كنقولوا لكم باش كنشجعكم وفعلا تجربوا التحدي. جربي التحدي باش تعرفي القيمة ديالته الا بغيتي توصلي. راه غير كنبغيو نوصلو ولا كنبغيو نحققوا الهدف ديالنا. راه باش نعطيكم واحد الفكره، راه ماشي اي وحده كتوفر، راه ماشي اي وحده كتجمع الفلوس وكتوفر راه بسهولة كتوصل. راه اي وحده تشوفيها كتخرج مع المدة وكتقول لك واو بدلت الطوموبيل، ولا واو شريت الطوموبيل، ولا واو راني غادي نصلح داري، ولا راني غادي نطلع الفوقي، ولا مثلا غادي نفرش داري. راه من غير اللي عنده خلاص، هذاك اللي كيكون داك الانسان اللي عنده عطاه الله، هذاك راه باين كتعرفيه بان عنده الخير. ولكن كنهضر على الناس البساطين، الناس العاديين، الناس اللي بحالنا، وكتقولي وايلي الناس جاو داروا فعلا. راه ضروري كيصبروا وكيتحداو نفسهم باش كيوصلوا. راه تكذب عليك شي وحده تقول لك لا حقها وحيت انا عندي وانا وانا وانا. كنتحداو نفوسنا، عندنا الطموح زوين نطمحوا، عندنا اهداف، ماشي عيب الانسان. كتقصصني من هنا وكتخططي وكديري واحد التخطيط اللي ضروري، كنقولها لكم ديما البنات، اي هدف اي مبلغ بغيتي تجمعيه، مثلا غير انت وراجلك دابا، غير بيني وبينك انت وراجلك كتكونوا على المزالين الجدادين، كريتيو وبغيتيو حتى نتوما كتفكروا ديروا دويره، واش غير كتجي انت وراجلك مثلا، ولا حتى البنات اللي داروا الدويره ديالتهم غير قالوا لنا شاركوا معنا البنات الافكار، واش غير جيتو غير هكذا ومشيتيو للدار؟ كتكونوا رسمتي واحد التخطيط، كتكونوا راسمي واحد التخطيط. شنو هو؟ كاين اللي كتجلس المراة وهي وراجلها كيجلسوا على الطبلة وكيتفقوا بانهم يديروا يجمعوا ريوسهم وباش يديروا واحد الدويره ديالتهم اللي هي ديال المستقبل، اي واحد فينا كيحلم يديرها. اول حاجة شنو علاش كيتفقوا؟ المراة الراجل خصنا نجمعوا ريوسنا شي شوية، بارك علينا من هذا الشيء. اول حاجة كيهضروا على داك الخلصة اللي عندهم، يحيدوا منها واحد القدر ديالك ولا المدخول ديال راجلك، كتحيدوا واحد القدر واحد النسبة كيتجمعوا ما كيتجبدوش. كنبدلوا الطريقة ديال النفقة اللي كنفقوا علينا، المصروف ضروري من الاقتصاد، كنحيدوا الكماليات، كنقصوا مثلا السفريات الا كانوا عندنا، الحوايج اللي كنا كنشريهم كل مرة. راه الانسان يعني كيخطط، كديري واحد التخطيط باش كتزيدي تعيشي مزيان، باش كتوفري. ماشي باغي ندير الدار ولكن حنا كنعيشوا في العشوائية كيف العادة، جا الصيف نسافروا، جا الخريف نسافروا، جات العيد الصغير نشري حوايج من الرجلين حتى للراس، كذلك عاوتاني جا العيد الكبير كذلك نفس الشيء. التخطيط ضروري والصبر ضروري، واي حاجة كنوصلوا ليها راه كتكون بعد الانسان كيصبر باش كنوصلوا لواحد الهدف ديالنا ولا واحد الحلم اللي كنا كنتسناو. المستقبل كنبغيو نديرو المستقبل ديالنا نفس الشيء. ما عمرك تقولي حقا واحد انا ما شدتش المصروف ما غنجمعش. ديري تحدي غير بينك وبين نفسك، جربي 200 درهم كما ذكرت لكم قبيلة، ساهله البنات، ديريها كلعبة، ديريها تحدي، نتحدى هاد 200 درهم والله تنجمع ما في هاد الشهر هذا مثلا. كنهضر معاكم باللغة ديال بنات الشعب بحال اللي حنا راه كنعرفوا بعضياتنا وجالسين بالضحك. ديريها بقي شي صريفه نجمعوا اليوم، غدا اختي مشيت غير للحمام بقات لي واحد 5 دراهم 3 دراهم غادي نجمعها، اختي غدا مشيت نشري الخبيز بقات لي 1 درهم غادي نوفرو، راجلي حط شي صريف غادي نهزو. وراه كما قلت لكم قبيلة راه درهم 5 دراهم 10 دراهم 2 دراهم 3 دراهم غتوصلي ل 200 درهم، لان هذه 200 درهم راه مكتوبة هنايا درهم، ها هي لي ها 200 درهم، فهمتي؟ اذا انت تجمعيها بدرهم وغادي تشوفي، والله يرزق كل واحد يا رب العالمين العظيم. وبصراحة بيني وبينكم بغيت كل وحده داك العذر احق انا ما عنديش، ولا بغيتك اختي ديري تحدي مع اختك رشيده، بما انك دخلتي هاد القناة ديال اختك رشيده، تصادفتي مع هاد القناة، كنتي من المتتبعين الجداد ولا كذلك من المتتبعين اللي قدامين معايا، وبشهاده الجميع البنات اللي كاينين معايا قدامين عارفين شحال من اخت ما شاء الله عليها اللي ما عمرها وفرات، اللي ما عمرها شرات الذهب، اللي ما عمرها جمعات، اللي ما عمرها وصلت لواحد المبلغ. ما كان شحال من وحده قالت لي رشيده مريم ما عمرني حلمت بها، وكنتمنى يكونوا داك المتتبعات قدام مازالين معايا وخليوها التعليق. حتى النهار رشيده بديت معاك والحمد لله وصلنا لهذا الخير باراده الله سبحانه وتعالى هو الاول، والانسان كيكون غير سبب. هذاك راه رزقك اختي نتينا والتعب ديالك انت، وانت اللي تعبتي عليه. انا غير اقترحت عليك الفكرة وجيت كسبب كما كيقولوا في الطريق ديالك وصافي. علاش بغيتكم توفروا وتجمعوا؟ راه غير الا بغيتو توصلوا راه غتوصلوا، حتى حاجة مستحيلة البنات. انسان غير يتقاتل على الهدف ديالو، وكي كنقول ديما تثقي في نفسك، ماشي غير مجرد انك تثقي في نفسك كوني متاكدة راه غادي تزيدي لقدام. انا نعطيكم غير واحد المثال، انا كيجيوني تعاليق سلبية البنات والله بعض المرات كنمسحهم، شي تعاليق لا علاقة بالمحتوى، وما غير كانوا كيعلقوا لي على المحتوى، ماشي مشكل عادي، بما انني كنقترح عليكم انا هذا الموضوع. من حقكم غادي تدخلوا وغتخليو الاراء ديالكم، غادي بزاف ديال الحوايج، وحنا راه ماشي ملاك، ضروري الانسان كيغلط. ولكن شي تعليق اللي مجرحه، اللي كتجرحك حوايجك، يدك، شوفي يدك، شوفي حوايجك، مالكي واش ما كتبدليش، مالكي واش هادي واش هادي، او واش انا كنقترح عليك واحد المحتوى وانت مشيتي خليتي داكشي ومشيتي لي لحوايجي. واختي ولا كنت انا هكذا شنو؟ ولكن كما قلت لك كنقول راه ما غاديش انا في داك التعليق ولا ديك البنت ولا ديك جوج بنات كاع مثلا غادي نوقف وغادي نهبط ونستسلم ونقول لا ما نعاودش ندير انا، بقاو يعلقوا لي عاوتاني غير يشوفوني، غير تشوفني عاود تنوض تعلق لي بشي تعليق خايب. لا اختي، انا راه راسمه طريقي، انا مخططه واحد الطريق، الحمد لله عندي متتبعات اللي وفيات وكيبغيوني وكيشجعوني، وعارفه راسي شنو كنشارك، محتوى نقي. العيب والعار عليا الا خرجت لكم بشي محتوى اللي كيحشم ولا شي لباس اللي كيحشم، مزير ولا قصير، ولا اللي غادي غدا ندم عليه ونتعاير عليه. ولكن انا الحمد لله محجبه، يعني كنلبس حوايجي مستوري الحمد لله، حمد ربي وشكره، مستورة، وكنهضر معكم في الواقع، وكنهضر معكم شي حاجة اللي تنفعكم، ماشي شي حاجة اللي غتضركم ولا غتضيعي وقتك معايا. كنقول ماشي مشكل، خلي اللي بغى يعلق خليها تعلق، غتعلق اليوم غدا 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 غدا، واحد الوقت غادي تعيا وغتعرف الخطا اللي دارت. وكما قلت لكم متتبعه اللي كانت قديمة معايا، ولكن للاسف ما كانتش متتبعه وفيه، كانت فقط كتدخل وتعلق بالخايب، لدرجة انها ما كتشوفش واقيلا الفيديو. المهم غير كتعلق لي، بغات طيح لي، ما عرفت علاش. في الاخر بقى فيها الحال وخلات واحد التعليق كطلب السماحة، انا مسامحك شي، انا قسما بالله الا مسامحك دنيا واخره، قلبي بيض وما كنشدش في خاطري، وهذه هي المميزة اللي فيا انا، وكيعرفوني الناس اللي قريبين ليا عارفيني ما كنشدش في خاطري. واحد الحاجة انت سبيتي ولا عايرتي ولا درتي، الحمد لله غير ما نكونش انا اللي ظالماك، نكون مظلومة ما نكونش ظالماك انت، الله يسامح لك. هادشي اللي غادي نقول لكم وصافي. طولت عليكم في هذا الفيديو اختي، بقيت غير نسيت راسي. يلا اختي الحبيبة، الا عجبك هذا المحتوى هذا دابا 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 هبطي وخلي تعليق زوين، كثري، ديري اختي قليب، ديري وريده، ديري رشيده، ديري 10، ديري سميتك، خلي الاسم ديالك، المهم غير كثري، ديري لي حتى 10 التعليق اللي كتبغي اختي رشيده، تخلي لي 10 ديال التعاليق. صافي البنات، يلا ما نطولش عليكم الفيديو، على ما تكونوا وصلتوا هنا قريتوا هذا التعليق هذا. يلا bye bye عليكم، كنبغيكم، كنحماق عليكم، شكرا لكم على الدعم ديالكم.